Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sebelum pembacaan talqin dan doa, sila ngiring dulu lungsur baca suratul Fatihah ketika kedua almarhumah nih. Fakusiah Dolina Irin. Mudah-mudahan keduanya dimudahkan dalam menjawab pertanyaan mungkar dan nakir. Alhamdulillah, sallallahu alaihi Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Wa huwa hayyun da'imun la yamut. Biyadihil khairu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا أمة الله بنت عبد الله ويا أمة الله بنت عبد الله ويا أمة الله بنت عبد الله. واذكر العهد الذي خرجتما عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن الموت حق وأن القبر حق وأن نعيمه حق وأن عذابه حق وأن سؤال منكر ونكير فيه حق وأن البعث حق وأن الحساب حق وأن الجنة حق وأن النار حق وأن شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حق وأن لقاء الله تعالى لأهل الحق حق وأن الله يبعث من في القبور. الآن قد سرتنا في أطباق الثرى وبين عساكر الموتى فإذا جاءكما الملكان الموكلان بكما وهما منكر ونكير فلا يفزعاكما ولا يرهباكما فإنهما خلق من خلق الله تعالى عز وجل. فإذا سألاكما من ربكما ومن نبيكما وما دينكما وما إمامكما وما قبلتكما فقولا لهما بلسان فصيح واعتقاد صحيح. الله سبحانه وتعالى ربي ومحمد صلى الله عليه وسلم نبي والإسلام ديني والكعبة قبلتي والقرآن إمامي والمسلمون والمؤمنون كلهم إخواني وقولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. على ذلك ما حييتما وعلى ذلك ما متما وعلى ذلك ما إن شاء الله تبعثان إلى الآمنين. ثبتكم الله بالقول الثابت ثبتكم الله بالقول الثابت ثبتكم الله بالقول الثابت يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. نهدي للمرحومتين الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان